بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. هلا بالفيديو اليوم إن شاء الله تعالى راح أشرح كيفية تغيير اللغة الخاصة بحسابي على الشي إن. أنا بالنسبة لي عندي تطبيق الشي إن موجود باللغة العربية، وإذا كنت حابب تبدله لفرضا لغة ثانية كيف راح تكون الطريقة؟ هلا راح أشرح كيف فيني أغيره من العربية للإنجليزية ومن الإنجليزية للعربية. هلا إذا فتح التطبيق عندي على الشكل التالي، التطبيق مثل ما شايفين عندي هون باللغة العربية، فرضا بدي أعمل له تغيير للغة الإنجليزية، راح تكون على الشكل التالي. راح نكبس على كلمة الملف الشخصي الموجودة بالأسفل على اليسار، كلمة ال profile، كلمة أنا، نكبس عليها ضغطة هيك. بعدها راح نشوف بالأعلى على اليسار في إشارة الإعدادات، نكبس عليها ضغطة هيك. بعدها راح ننزل تحت بالأسفل، راح نشوف في خيار اسم اللغة، نختار اللغة الموجودة عندي هون. عم يخبروك اللغة المتوفرة ببلدك، إنه بإمكانك تختار الإنجليزية أو الألمانية أو اللغة الخاصة بالجوال الخاص فيك. يعني إذا كانت اللغة اللي حاطة بالجوال إنجليزي راح تصير إنجليزي، إذا كانت عربية راح تكون عربية. أنا بالنسبة لي بدي أختار فرضا تكون اللغة بالإنجليزية، كبست عليها ضغطة هيك وتحول جميع المنتجات الموجودة بالتطبيق عندي حاليا للغة الإنجليزية. إذا كان عندك حاليا موجود باللغة الإنجليزية حابب تغيره للغة العربية، كمان الطريقة نفس الشيء. راح نشوف على اليمين في صورة ال profile الشخصي، نكبس عليها ضغطة هيك. بعدها على إشارة المسنن الموجود عندي هون بالأعلى على اليمين، نكبس عليها ضغطة هيك. بعدها رح ننزل لتحت بالأسفل، في عندنا خيار اسمه ال language أو اللغة، نكبس عليه ضغطة هيك. حاليا اللغة الموجودة عندك هون باللغة الإنجليزية، بإمكانك تختار ألماني أو تختار إنه بدك إياها حسب لغة الجوال. أنا بالنسبة لغة الجوال باللغة العربية راح أختار هيك follow the phone system، يعني اتباع نظام الجوال. حاطط لغة الجوال عندي بالعربي، راح أكبس عليها ضغطة هيك، بالرغم إنه أنا موجود بألمانيا والتطبيق موجود فقط باللغة الإنجليزية أو باللغة الألمانية، بس بإمكاني غير اللغة العربية، فقط أختار إنه اتباع نظام الجوال، نكبس عليه ضغطة هيك. وغيرت اللغة الموجودة عندي هون بالجوال من اللغة الإنجليزية للغة الألمانية، من اللغة الإنجليزية للغة العربية أو لأي لغة ثانية بدك إياها. هلا الفيديو إن شاء الله تعالى بيكون انتهى، أشوفكم بالفيديو القادم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.